اخو، شوف قدامك واش راك دير يا. كاسيطه كاسيطه. واش من كاسيطه؟ دوك ما كفاناش الطبطوبه اللي راك مركبنا فيها، زدنا التشقشق تاعك. شوف قدامك، واش من كاسيطه؟ هاك سق منا هذه عمو. بن عمو، اسمع، déjà مصارنا هذا عم خارجين عليك، كيفاه نسقمها لك انا؟ قالها حل، قالها حل. دقيقة برك ن déranger مرتي باش نخدم لك الكاسيطه دوكا. هاك شوف الطريق، شوف الطريق، هاك هاك. مش وقت الموسيقى محينا دوكا، علاه صاحبي؟ شوف الطريق. لا لا، ما كان والو، ما كان والو، سيد بركة ويطبطب لل chanteur تاعو باش يخرج. ال poste، ال poste بركة مدام. كان والو. ايه، نخلوي معاك وفي اللازم هذا. Bonjour، شكون هادي اللي كذبت كذبه كبيره؟ جوجو، نوضي جوجو نوضي. شنو التبهديل هذا راك ديرو؟ ها هذا الصغار والعياط والدنيا، الدنيا تبهديله. هذا سي الصافي صاحب الجاه والمال. لا مانيش عليك، اسكت انت، نعرفك. يا جماعة، السلام عليكم. يا دفعني يعطيك العمى، ما تشوفش قدامك، تحقروا غير النساء. احسرة، هذا نحس ولا خليني نحس تاع بكري. هاد البقرة شحال شباب، يوالم الوليد يديروا في الصالون. يما انت ثاني، هذا يتحط في الصالون. يا واحد العقيقنا، وليتي تعرفي تهضر. يمك وليدها يتخيل ولا حاجة مليحه، jamais جبت لنا حنا حاجة مليحه. واش راك تدمدم انت يا واحد النميمه؟ هيا رفدي انت يا المحبس، هيا démarrer، شوفوا الزرابه، démarrer يا وجه الشر. بصح نازيم، ما راك تحس والو، ما راك تسمع والو. هذا ال vibration اللي فيبراتكم normal. Normal. كل واحد عنده électricité في الدور تاعو. هذه ماشي normal، هذه ماشي normal. لازم شوف شحال قادر تجبدوني. على بالي بلي ال bébé راهم choqué déjà دوكا، ومازال يزيد choqué. وشنو معنا اللي نحقو يدي choqué. طبطوبة هادي والسخانة، وقلت لي سارة أيا نروحو la nature وتنحي شوية على راسك، راني شغل رايحة voyage. نازيم، نازيم، قول لي وين راك دايني، وين راك دايني نازيم؟ راك حابة تعرفي بشع وهاي راه. عند الحق. يا. تاكسي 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 تاكسي. خالتي نسيبتي، دي كنت ما تبقاي تشينا في زهرنا يا شينا كيف راسك. واش دخلك انت يا؟ Bien sûr نشري الظرفية لوليدي، بالك هذيك الهميه تعمرتو ترقدوا فيها الارض. انا ثاني تولى من الزربيه هذه، وليدي وليدي وليدي، وعلاه انا مانيش بنتك؟ وباقي الاخرى خير. هاتي. لا لا، هذه خير. قالوا لي كي رايحة للجزائر تشوفي وليدك. يا يما العزيزة. تسمعوا كلش، ما عندكمش ودنين، عندكم les radars. يا خالتي على نديك انا خير من يديك واحد اخر، انا لا مان والضمان حتى تراك. ايه لا مان والضمان، لا مان بالك بصح الضمان non. Bon شوف على الساعة نروح لعند باب داري. باب دارك؟ باب داري ايه. راح خلاص. روح بروح منك نروح. Ça va؟ Ça va؟ C'est bon ما بقاش، c'est bon سقمها، c'est bon ما بقاش. OK؟ دوك نلحق صح. روح راني نضرب ها. عاود عاود. اها. والو. والو. يا خو معليش تهضر معاها؟ فاهمها فاهمها بلا نلحق، d'accord؟ هاي. حرقها حركتها حركتها. Normal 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 Normal. تما انت يا حبيبي انت حابها تولد لي في كروسه sérieusement. حمو ما فهمتش علاه راك مقلق، كلشي كاين. ما نتقلقش ماشي كاع وقتها déjà نتقلق. صح شوف انت خير الوقت اللي نتقلق فيه انا باش انا نجمعهم لك كاع ونعطيهم لك على ضربه. ماشي مشكل. عاوني عاوني. واش نعاونك؟ احكم احكم هنا. وين نحكم؟ احكم. ها اصبر اصبر. هاي ولدت هاي ولدت. الزحمة الزحمة. كلشي بالبركة مدام. نسيم افتحي الباب، افتحي الباب ناس افتح. خلاص ها واش كاين؟ واش بيك صح؟ J'en ai marre. La chaleur, le malheur, en plus وين دايني للدشرة. ها؟ للدشرة خليني نفوت. وين نديك؟ نيويورك. بس خلاص واش كاين؟ نروح à pied، خليتها لك نروح à pied. بعدني بعدني ما نصبرش. اي جرحت روحي. بعدني لا لا بعدني بعدني. مدام الطريق منا منا ماشي منا. او قال لك منا. خلوي هادو كاع في هادي. علاه بزاف. واش كاين مور بزاف؟ بزاف. زيد لها وحده. والله غير في الحقيقة قلت لها. واش قالت لك؟ واش قالت؟ بزاف والله غير بزاف. وشنو هذا بزاف؟ واش بزاف؟ ما زلتوا راكم تقصروا هيا شحال جيبوا يرحم باباكم. لا لا خالتي متفاهمنا. Ah bon في ال marché انت اللي جيت حضرت معايا. صح. دوك هذاك انتم اللي clandestins والله العظيم غير طلع لكم الشانه. الشان هي الشان، انا نجي موراها. هذه لازم نخير لها les clients، لازم نفهمها كي لحمها يتشوك. لحمها تشوك، يشوك لك الراس ديالك ان شاء الله. لا لا زيد غطيها وبربرها هيا يرحم باباكم هيا chargez. هاي chargez بالله فم. ايه ايه هذيك fragile بشوية. واش كاين فيها ثاني؟ كيف هذا ديواني انتيا؟ ولازم نكون ديواني باش نعرف واش فيها وين نحطها. خلوي هيا خلوي يرحم بابك. خنوفتك تاكل حكها في الحيط. واش دير؟ بالك راسك. وشحال ثقيل هذا. اي واش دير؟ انا قلت لكم داين جاركم من الداخل. ايوا تعرف. لا جبتك هذيك تخوف. الناس دايرة هكذا. يا ما شفت والو. ايا روح. والله. وتكفك حامل. تحمل بالسيف. شوف هذا. ايه سوسو. سوسو. عف صلاحك. ماشي انا وقت خممت نسقسيك خمم مع الطريق قلت يا والله غير راح شارجيهم وحدي وقيلا حسبت لي نسيبكم جديد. الو ها ايه الخلوي معاك الخلوي. على بالي الخلوي على بالي. ايه الو تسمع فيا دقيقة. هي وين؟ يا ودي اسمعني. هيا اسمعني نهضر معاك. الو الو الخلوي. ايه ساهل ساهل. ايه قلت لك تهضر مع الحدود. العساس. دقيقة. اسمع. ايه. هيا داخلين خارجين اش لقيتوها جايبها اليوم انا غلقت جدها يبقى انا ما تفوتش. الو الو ها ايه الو ايه دبا انا خاطي دشره. ايه ايه قلت لك نعرفك. كاع ما كانش معايا mon ami. ايه حبيت نقول لك واحد الحاجة بصح راني خايف باللي ما تقبليش. قولها سور. انا يعني الجزائر. في واحد حطيناك تما تبقى ايه قلت لك نقولها لك تجيب هذه القتليه. نهضر معاك كيفاش؟ ايه ساهل ساهل. شكون اللي على السباب؟ يومين برك هذا ما كان ما نطولش. لا ساهل، كاين واحد في بلاصتي مسمار. ايه مسمار كيما انايا. على خير. خلي واحد. وقنعت لكم الخرجه والدخله. تقوليش ناس. سنيت وحدي وما قلت والو، شارجيت كلش وحدي وما قلت والو. la chair de poule حكمتها وحدي وما قلت والو. هذاك التراكتور يقعد ثما. تراكتور تهضر على وليدي، الله يعطيك العمى، حبيت تضربوا بالعين. هذاك bien vitaminé et en plus ورد لك service ها او يماصيلك في هذيك la chair de poule ديالك هذيك المكرفصه هذيك. اولا لا واحد ما يدير لها ماساج، انا اللي ندير لها. en plus هي ما تحملش la charge، على السرعة. على السرعة. احبط احبط صح وليدي، بعد علينا البلا والزقه. ماني نعطيها لك من الاخر، من هنا ما نبوجيش. اش داير يا ودي؟ راني نقول لك احباط ولا نطلع نحفظك كيما طلعت. ماني لو كان ندخلها في هذه الطبطوبه ما تقدرش تتنفس. ايه الحمامة ديالو عندها الضيقه، asthmatique مسكين. الحداقه خرج لها راسها تنفس كيما العاشي. يخرج لك عينيك ان شاء الله. هيا احبط ينعل بوها مرواح قاعدتك يا وجوه الشر. فرحي يا سعدي، وخر وخر. شنو هذا الحطام؟ وينكم معولين عليها؟ وين فط فط وين؟ تزاير يا خالتي نسيبتي، احنا ما نحوشوش ولا كيفاش؟ تزاير بهاد اللبسه على بالك يشوفوك هكذا غير تزاير كاع ترحل وتقعد وحدك كالشادي. يا بنتي ما عرفتي محمد تزوجي تزوجي مع هذا، والله ما عندك القو. يما انت وش بيك؟ انا ما نقدرش نخليك تروحي وحدك للجزائر، ما نتهناش. وانا ثاني ما نخليش مالتي تروح وحدها للجزائر، ثاني ما نتهناش. لا لا انا كي نروح وحدي نتهنى منكم في الزوج. c'est bon راكم كاع هنا؟ نعم كاع. انا خص ابراهيمي، خص سعدان، ماجر، ها وسليماني، الحفتشينا، محرز، سناو يجي من l'aéroport. هذوك راهم في الصاد راهم يلعبوا. راهم في الصاد. اما انا نديكم بالميزان. انت توزنية. انت ما نهضرش معاك، نهضر معاها. تخلصوا 3 بلايص. الحمامة من عندي. الحمامة من عندك؟ ايه. ونخلصوا 3 بلايص، انا ما نخلص والو، راني لهنا. كل واحد يخلص لروحه. اما انا نسيبتي هنا بلاصتي مع الحمامة همانا. لا لا، توالم المنقوده صابت يدها، والله توالم مع الحمامة. هيا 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 باش ناكلوها، يلا. ما غير حاجة ما تبدلت الحال. اسمعي لولو، شتي هذيك الباب؟ هذيك الباب الدشره اللي حكيت لك عليها. ما فهمتش هذوك الناس اللي راهم واقفين كاع عساسين. هذوك فاميلتك كاع كيما راهم فاميلتك. هذوك كاع فاميلتي. هذوك كاع فاميلتك. حاجة اللي ما فهمتهاش، واش راهم يديروا كاع برا؟ شوفي، هي تجيك صعيبة بصح مع الوقت توالفي.